صحيح. واجب جلسة سابقة. تعلمت من فتيات الشمس إنه إذا حدا تعرض لي رح أخبر أهلي. تعلمت من فتيات الشمس النظافة الشخصية، عدم مقاطعة الآخرين، الثقة والأصدقاء، أثق بأصدقائي، مساحة خاصة فيي، إنه كون أصدقاء وأثق بنفسي، إنه ما أروح على أماكن عامة إلا بصحبة حدا واعي. بحب الدراسة والعلم، بحب فتيات الشمس.